كاين الا كنتي مقلقة نقدروا نرجعوا، ماشي مشكل. نكلمك رانيا. وعلاش انا؟ ورا ماماك. ويلي على ماما. المهم حتى هما شجعوك عادي زعما صح. انا والديا مفرقين والاب سامح في، يعني ما كاينش، يعني كاينه الام وكنبغيت نعاونها شوية مع دابا انت الام ديالك هي اللي كاينه في هي اللي الدار. كاينه. هذه شوفوا اوريك. حتى واحد فيكم ما يقلدني. السلام عليكم، عدنا والعود احمد. معكم خوكم حمزة موسطا في la page ديال يوتيوب. التذكير فقط للاخوان بان la page ديال حمزة موسطا في انستغرام تقدروا انكم تابوناو، راه كنبارطاجي فيها اليوميات الخاصة ديالي، اليوميات positives، ريلات. وصلنا دابا دغيا كتنسى، دغيا كتبلوكي دغيا. اخوان ما نطولوش عليكم، اليوم غادي نديرو reaction على الريلات اللي كاينين ان شاء الله باذن الله الرحمن الرحيم، وكنتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا اللي غنبارطاجيه معكم في يوتيوب. ما تنساوش انكم تابوناو، subscribe، فعل الجرس. يلا بينا، اول reel مع هاد الجوج هادو اللي هبال حمق ليس لهم عقل، اللي كيسطيوني كيساليو معايا بالضحك. هادي شوفوا اول reel. حتى واحد فيكم ما يقلدني. اليوم وحق الرب إلى انا غادي شي الحبس راني غادي لي. غتموت والله حتى غيموت يلا. يا صحة ويا صحة اللي عدوة مولاها. وما بقات ثقة وما بقات صحبه البشير، كانوا مني جوج تعاشرتها مع راسي البشير. وكيبان لي انا ماشي ديال الادب البشير خلي ضاربو. طيب ساعد تسامح معاه. الاخوان غادي نمشيو لكولومبيا، واحد الزلزال اللي وقع هاد الصباح هذا. شوفوا معايا هاد الفيديو هذا، راه زعما لا حول ولا قوة الا بالله. حنا جانا داك الفيديو ديال اللي ضرب في اكادير الحوز، تاع شو هاد الزلزال اللي بصح. شو هاد الفيديو ديال واحد l'influenceur français، youtubeur français اللي كان داير واحد ال live sur place وسجل هادشي مباشرة وحقق الملايين الملايين ديال les vues. الله يحفظنا ويحفظ الجميع يا ربي. نكملوا. شو الناس كيما راسك. Marica, tembló muy duro, huevón. Por mucho tiempo. اخوان غنمشي نشوفوا عاوتاني ديك الدريه وداك الاخ ديالي اللي في مكناس اللي كتبيع تيراميسو، تبارك الله عليها، برافو على هاد الاخت هادي. شوفوا معايا الفيديو. اختي طبعا بخير مزيان. واش عاد حطيتي هادشي هنا؟ باقا جديد. اول مرة؟ هذه قلت ثالث مرة وانا راه نضرب. مزيان عرفتيني خلاص. ياك دزتي هاد ال projet كيفاش؟ واش عاد بديتي ولا؟ كنت كنقلب على خدمة صراحة. كنت كندفع السيفي، دفعت الساعة ما عيطت حتى شي واحد. وانا محتاجه فلوس فهمتيني. وانت تخرجي وانا نخرج. مزيان. وهاد الوليد هذا خويا خوك كتجيبيه معاك؟ كنجيبو معايا. واش كيبيع هو ولا؟ كيبيع. كيبيع. كنخدم مع ال marketing، نخدم مع فران، نخدم مع صح. شحال اكبر كمية بعتي في النهار؟ 14 حبه. قولي كيفاش جاتك الفكرة انك ديري؟ شوف هو. كنت انا كنقرا في تطوان، خديت la licence ديالي في l'anglais. دابا انت واخده la licence؟ مزيان، برافو. وصافي بقيت كنقلب، دفع ال CV، ندفع دفع دفع، ما جابش الله. مع ماما اصلا هي fan ديالك، كنتلاقاو في الفان ديالو، هضرات معايا، قالت لي الا ما لقيتيش خدمة ديري بحال اللي كيصور مع هشام كيدير في mini projet. شنو غندير؟ دير تيراميسو. انت كنت كتصاوبي تيراميسو قبل؟ تعلمتي؟ أول مرة، آه. ندوق. مرحبا. فهمتي، الا ما عجبنيش انا نبارطاجي. مرحبا. صافي، عندي نيشان نيشان. مرحبا. المهم حتى هما شجعوك، عادي زعما، صح؟ انا والديا مفرقين والاب سامح في، يعني ما كاينش، يعني كاينه الام وكنبغيت نعاونها شوية مع. دابا انت الام ديالك هي اللي كاينه في هي اللي الدار؟ كاينه. وانتم بجوج؟ لا، كاينين جوج خوتي اخرين. صغار ولا كاينة كبار؟ بنيته ووليد، انا هي صغار. كبيره. انت هي كبيره، دابا انت اللي خاصك تهز المسؤوليه، برافو عليك، خاصك تكبري ال projet. شوية بشويه، يعني حنا غاديين. وخوك فاش كيقرا؟ غنجيب calculatrice. غادي نشوفوا الفيديو الاخر ديال خويا وحبيبي، فيديو تبارك الله اللي ضرب مشاهدات جد رائعه، ولكن كيعبر على الاسرة المغربية وكيعبر على بزاف الامور. شوفوا معايا الفيديو، شوف. الو ماما، كي دايرة؟ لاباس؟ جاية عندنا؟ اصلا حنايا خارجين خارجين، ولكن الا كنتي مقلقة نقدروا نرجعوا، ماشي مشكل. ايوا صافي صافي، انا نكلمك رانيا. وعلاش انا؟ ورا ماماك. ويلي على ماما. عثمان، انا صافي غادي نمشي بحالي مع الدار وما غاديش نبقى نجلس معاك هنايا، صافي عييت. مالاش درت؟ ما كاش درتي، انت راه بزاف، انا مابقاش قادرة عليك. نقير نقير كل نهار ما يمكنش، مالك شكين؟ يا ربي يا ربي، كنت تزوجت بالشيطان ولا تزوجت بهذا. تزوجي بالشيطان؟ كي غديري تزوجي بالشيطان؟ شرعا وقانونا ما يمكنش الاخ يتزوج بختو. اخوان، هذه نهاية ديال ال reaction. كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم، وما تنساوش الله يجازيكم بخير انكم ديروا abonner، subscribe، وفعلوا داك الجرس باش انكم يوصلكم الجديد. وراه كنبارطاجي même les des shorts في يوتيوب كذلك. كنتمنى ان كلشي تابوناو باش يوصلوا الجديد كل نهار. تحياتي، خوكم حمزة موستا. ما كاينش بحالك، كتجاوب دغيا، كتضحك دغيا، كتنسى دغيا، كتبلوكي دغيا. وقتي ماشي.